السلام عليكم. انا كيبان لي حنا المغاربة الريح اللي جا كيدينا، الاشاعة اللي دازت من قدامنا كنتيقوها. ناخذ مثلا غير الشريف الصمادي واللي ما عرفتوش منين خرج لينا مع هذا الشيخ اللي بان عندنا في الانترنت. غير كان عندنا من قبل الشيخ صار، فزادونا الشيخ طار. قال لك اسيدي راه الشيخ العارف بالله العالم العلامة القوام فريد عمره ونادرة زمانه، غوث هذه الامة، صاحب الخوارق وباركه اقرانه، سنفور السنافر، قاهر البواخر، هزيم الرعد، قارع العفاريت والتماسيح، الشيخ الشريف الصمدي. قال لك اسيدي هذا الشيخ كيطير. والله يعطينا وجهكم الا كان فعلا هذا الشيخ كيطير، باقي كيدير معنا في المغرب. انا سوبرمان. قال لك اسيدي طار من فاس لكازا في 10 ديال الدقائق. النسبية يا عباد الله كتحتضر. أعتذر أخ خالد عن هذه المقاطعة، عندي لكم فقط خبر عاجل مفاده أن الحكومة المغربية وبعد ظهور هذا الشيخ الخارق الذي يتنقل ما بين المدن بهذه السرعة الخيالية، قررت الحكومة المغربية إيقاف مشروع TGV الذي كان سيربط ما بين المدن. شكرا أخي خالد وأعيد إليك الربط. انا الصراحة ما كرهتش هاد الشريف الصمادي اللي عنده كاع هاد القوى الخارقة، التربية غير الخوزيرات يحطني تما ونكمل السويد على رجليا. ها العار اخويا الشريف عتق المغاربة. أطلقوا عليه اسم الصاروخ الغفال. الجد كيف توفى حسيت انا بالطاقة زايدة فيا. يا ربي السلامة، يا ربي الستر يا سيدي يا ربي. وتبارك الله على سون غوكو. خلاص انا بعدا الصراحة ما عمري ما سمعت شي مغربي طار. اللي كنعرفوا اننا حنا المغاربة كنطيروا من حاجة وحده، كنطيروا من المقله. الكار عباد الله ديال فاس من 73 ومازال ما وصل، وهذا الشيخ عباد الله قال لك وصل في 10 ديال الدقائق. بيني وبينكم هذا الشيخ عنده جوج الاحتمالات، يا اما طلقها علينا يا اما مدرحين. والله يرحم باكم ما تبقاوش تيقوا اي حاجة تقالت في الانترنت.